بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا بإذن الله في المحاضرة الرقم 4 في موضوع السيتس، اللي هو الجزء المتضمن بتاع الديسكريت ماث. بيقول راوندينج 2 8 617 28617 متفرج في الاستاد. فبيقول لك قرب لي هذا الرقم لنيرست 100. طب عشان اعمله نيرست 100 بروح اسهل طريقه ان انا اعمل خط اسيب رقمين، لان الرقم الاولاني اللي هو اقرب 10، الرقم التاني اقرب 100. اروح اعمل خط طيب واحد اقل من 5، وبالتالي الستة ده هيستنى زي ما هو والباقي هيبقى اصفار. يبقى الرقم تقريبا 28600. يبقى انت الرقم 28617 متفرج قربتهم الى 28600. تمام. قال لك هذا الرقم قربه لي اقرب 1000. في الحالة دي الخط هيتنقل تالت خانة من اليمين، هيبقى 28617. الستة هنا أكبر من الخمسة، وبالتالي 8 ده هيتعمل له راوند أب يبقى 9، والباقي يرجع صفار. يبقى قربناه لنيرست 1000، فبقى 29000. التسعة حطينا الصفار. طيب قال لك لا، اعمل لي لأقرب 10000. يبقى اتحركت دلوقتي ادي 10 وادي 100 وادي 1000 وادي 10000. ابتدي اخد الخط، وقلنا الثمانية اكبر من الخمسة، وبالتالي الثلاثة هيتعمل له راوند اب، الاثنين سوري هيتعمل له راوند اب يصبح 3، والباقي اللي قبليه صفار. ف 28617 التقريب لنيرست 10000 هيكون 30000. شوف موضوع اخر. نخش بقى في الكسور اللي هو الراوندينج ديسيمال. في حاجة اسمها ديسيمال بوينت، نقطة الكسر. النقطة دي بتفرق بين حاجتين، بين الهول نمبرز على الشمال وبين الفراكشن الكسور على اليمين، فبيسموها ديسيمال بوينت. Your number can be approximated to decimal points. حتى نفس الأرقام العادية اللي هي الخمسة ممكن تقول 5.0 5.00 ساعات، يعني بتستعملها في الايه الكلام بتاعنا. فبيقول لك nearest 1 decimal point. قال لك الخانة اللي على يمين النقطة دي الديسيمال بوينت. 1 ديسيمال بوينت يعني خد لي واحد بس ديسيمال بوينت، فكأنه هو راوند الأقرب 1/10. يبقى ده 1/10 وده 1/100، لأن أنت بتقول 8/10، وده هنا بتقول 6/100، وهنا 4/1000. أنت بتقول 8/10، 7.8، 7.86 7.864 4/1000. فلما يقول لك 1 ديسيمال بوينت كأنه بيقول لك قرب لي لأقرب 1/10. الاتنين بنفس المعنى، ممكن يطلبوا كده ويطلبوا كده. يبقى انت هتيجي هتقف هنا نفس الخط ده، نرجع نفس الكلام. الستة أكبر من الخمسة، يبقى التسعة هتبقى راوند أب، وأنا عايز 1 ديسيمال بوينت، يبقى بقيت 7.9 اللي هو التقريب بتاعنا. زي ما اتفقنا اللي على اليمين هو الفراكشن، النقطة اسمها ديسيمال بوينت، والهول نمبر اللي هو المجموعة اللي على الشمال. طيب نشوف مثال آخر. هو نفس التعريف اللي فات، بس هو المثال ده بيقول لك قرب لي 5.574 ل 2 ديسيمال بوينت. طبعا مش هنشتغل بقى من اليمين للشمال، المعيار اللي بيحددنا اللي هي نقطة الديسيمال بوينت. فلو قربت الأقرب واحد يبقى هتاخد رقم واحد على يمين الديسيمال. طب ولو 2 ديسيمال بوينت يبقى هاخد الرقمين دول واشوف التالت هل هو أقل من 5 زي الحالة بتاعتنا دلوقتي، الأربعة أقل من 5، يبقى السبعة دي مش هترتقي، مش هتعمل لها راوند أب، فهتستنى زي ما هي، ودي هتبقى صفر. طب بكتب الصفر ولا ما بكتبوش؟ لا، ما بكتبوش، لأنه عايز 2 ديسيمال بوينتس، يبقى أصبح 5.57. وساعات يكتب 2 دي بي. الله أكبر، الله أشهد أن لا إله إلا الله. طيب مثال تاني 3.1416.
لو قال لك قرب لي الى 200 يبقى هيبقى 3.14، لان انا كانه بيقول لك بالظبط اديني 2 ديسيمال بليس، لان ده 1 على 10 وده 1 على 100. يبقى راوند 200 يبقى 2 ديسيمال بوينت. الواحد طبعا اقل من الخمسة، زي ما اتفقنا. الاربعة مش هتعمل لها راوند، هتستنى تعمل لها راوند داون، يعني مش هتستنى زي ما هي، هتبقى 3.14. طب نفس الرقم ده وقال لك اعمل لي راوند 2000 او 3 ديسيمال بوينت، يبقى عايز 1 2 3، يبقى الستة اكبر من الخمسة، وعرفنا بقى 3.142. جميل. في حاجه اسمها significant figures، والحاجات دي في التجارب والحاجات يا جماعه بتوع الكيميكالز واللي بياخدها بالمعيار وحاجه ساينتفك، فبيسموه significant figures. قال لك بقى في الحاله دي بعد من الشمال لليمين، بيقول لك count from left to right. يعني مثلا بيقول لك ايه 1.239، عايز 3 significant digits. عشان يجيب الثلاثه يبقى الاول واحد فيهم اللي هو اول رقم يقابله من على ايده الشمال. يبقى عندي 1 2 3، يبقى على يمين الثلاثة أشوف الرقم زي ما اتفقنا. إذا هو أقل من الخمسة يبقى 3 ده هيتعمل له، هستنى زي ما هو. وإذا كان أكبر من 5 زي الحالة بتاعتنا اللي هو 9 أكبر من 5، يبقى هيتعمل لي 1.24، 3 scientific significant digits. تعالى نعد 1 2 3، طبعا الديسيمال ما بتتعدش. طب لو عايز واحد significant digits يبقى معنى كده ان انا باجي بقى احط خط كده، تمام؟ التلاتة اقل من الخمسة، وبالتالي الواحد هيستنى زي ما هو واللي باقيه اصفار. طب هل في الحالة دي اكتب 100.0؟ لا، لان انت مقيد بتلاتة. تعالى نعد بقى 3 significant digits اللي هي 1 0 0. في بقى نقطة دلوقتي significance figures، لو ابتدى الرقم بزيرو زي الحاجات البوينت 4 والبوينت 2 والحاجات دي، قال خد بالك ما تحسبش الزيرو، دونت كاونت الزيرو. طب نعمل ازاي؟ قال لك ابتدي باول رقم بعد الزيرو، اعتبره واحد significant figure. فمثلا بيقول لك 0.0043، اديني واحد significant figures، انسى الاصفار واخد الرقم ده واشوف الثلاثه اقل من الخمسه، يبقى ده هيستمر زي ما هو، واحد significant figures 0.004. بصرف النظر ممكن يكون صفارك كتيرة ولا لأ، فهو عايز واحد significant figures في عملية القياس. طب 0.0165 عايز 2 significant figures، أنسى الزيرو وأول رقم بعد الزيرو أخد 2، أشوف الرقم اللي على يميني أكبر من 5 يساوي 5 هو 5، وبالتالي هيبقى هيعمل راوند أب للستة هتكون 7، وبالتالي ال 2 significant figures بقت 0.017. طب زي ما اتفقنا الديسيمال بوينت بيبقى على شمالها هول نمبر وعلى يمينها فراكشن، فلو هو عايز يعمل تقريب لأقرب هول نمبر يبقى في الحالة دي هيعمل ايه؟ برضو نفس الكلام، هيجي عند الديسيمال بوينت ويشوف الرقم اللي على يمين الديسيمال بوينت، هل هو 5؟ هتعمل ارتقاء راوند اب للرقم اللي على شمالها، هيبقى 107 هو النيرست هول نمبر. طبعا هنا مفيش كسور لانه عايز الهول نمبر، يعني عايز كل الارقام اللي هي على شمال الديسيمال بوينت. مديك مثال بيقول لك اعمل لي، بيقول لي اديني راوند 239.456 to the nearest 100، يبقى ده الرقم اصبح ماكس. عايز النيرست 100، انسى الجزء الكسري مبدئيا واجيب النيرست 100 اللي هو ده ال10. كان رجعنا في الموضوع بتاع زمان ان هو تنس و100، باخد الرقم ده 3 اقل من الخمسة، وبالتالي رقم 2 مش هعمل له راوند اب، هيبقى يستنى زي ما هو، يبقى 200. والكسور راحت بقى خلاص، يبقى الراوند بتاع ال 239.456 to the nearest 100 ياخد الجزء ده اللي هو الهول نمبر اللي على الشمال، نو فراكشن. طيب لو قال لي
راوند 78.456 ل 2 ديسيمال بوينت. هنا بقى بيلعب تاني، هنا 2 ديسيمال بوينت، يبقى رجعنا تاني، ادي الديسيمال بوينت، ادي 1 2 اخد 1، يبقى الستة اكبر من الخمسة، يبقى الراوند اب للاربعة هيساوي 5، وبالتالي 78.55. هنقف هنا ونكمل المرة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.